السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ألف مبروك للنادي الأهلي. مباراة ممتعة، مباراة تليق بالكرة المصرية. بدأت المباراة، حتى المباراة بدأت بلقطة كويسة، التحام في أول دقيقتين ثلاثة، التحام بين المسلوسي وإمام عاشور، حضنوا بعض وسلموا على بعض. بعد كده انفرادين للنادي الأهلي ورا بعض. النادي الاهلي عمل 45 دقيقه الشوط الاولاني يا جماعه، مفيش بعد كده، وكان يستحق يخرج 2-0، اقل حاجه يخرج 2-0 في ال 45 دقيقه الاولانيين. يمكن كان في هدف لنادي الزمالك ادعاء التسلل، لا مش هتكلم فيه وهقول هو صحيح ولا غير صحيح، ولا هو خلاص يعني نادي الزمالك فاز على بيراميدز اتلغى هدف لبيراميدز لاوباما، يعني كان ما فيهوش اي حاجه واتلغى، والنادي الزمالك كسب ووصل للمباراه النهائيه وانتهى الشوط بالتعادل السلبي، رغم ان النادي الاهلي كان افضل بكتير. ثم الشوط الثاني الاجهاد ظاهر قوي على اللعيبه بجد، يعني ظاهر في الاسبرنتات، ظاهر في الالتحامات، ظاهر في الحميه على مدار الشوط الثاني. وكان الزمالك الاقرب، يمكن ما عملش 45 دقيقه زي النادي الاهلي عملهم، بس كان هو الاقرب للفوز او لانه يسجل. حتى فرصه المسلوسي، فرصه لزيزو، لكن ما قدرش يسجل. حتى ما وصلنا للوقت الاضافي النادي الزمالك برضو كان اقرب على فترات. بس في نقطة مهمة لازم اتكلم فيها بالنسبة لعبد الله السعيد. لعيبة صغيرة يا جماعة ومش قادرة ترفع رجليها، وشد، وشوف كام تغيير بالشد: احمد حسن كوكا، رامي ربيعة، يمكن ناصر ماهر برضو ما كانش قادر. عبد الله السعيد راجل 39 سنة وبيأدي 120 دقيقة، ومن 4 ايام 90 دقيقة، وضربات الجزاء اول واحد دخل. يعني عبد الله السعيد يا جماعه علامه في الكره المصريه بجد، واداؤه اللي بيقول كده. فنبارك للنادي الاهلي، النادي الاهلي يستحق، ولكن ضربات الجزاء، ضربات المعاناه راحت وجت، راحت للنادي الاهلي وضاعت منه، وراحت لنادي الزمالك وضاعت منه، لحد ما حسمت المباراة والبطولة للنادي الأهلي. ألف مبروك للنادي الأهلي وجهازه الفني ومجلس إدارته وجماهيره. هو الأحق النهاردة. بس في نقطة برضو تاني عايز أتكلم عليها. أنا كنت شايف النهاردة في الإمارات في مدرجات النادي الأهلي ناس لابسة تيشيرتات الزمالك والعكس، وفي مدرجات نادي الزمالك ناس لابسة تيشيرتات الأهلي. حاجة عجبتني وحاجة جميلة بصراحة، ويا ريت نبقى كده على طول. اللي يكسب نقول له ألف مبروك، والمهزوم هارد لك. دي كورة في الأول وفي الآخر، بتسعدنا، ومرة هنا ومرة هنا، مرتين هنا ومرة هنا، 3 عادي، بس هي في الأول وفي الآخر كورة ورياضة يا جماعة. فألف مبروك للنادي الأهلي، وربنا يوفق النادي الأهلي إن شاء الله يوم 29. والسلام عليكم.